تصريح في الساعات القليلة الماضيه، عصام الحضري حكى على ياسين بونو، قال هو افضل حارس عربي وافضل حارس في افريقيا، لكن انا عصام الحضري راني خير من بونو، افضل من بونو. ايش بيك تضحك؟ رايك؟ اما ما تنجمش تتقرر في روحك في بونو، الراجل لعب Champions League، لعب في سيفي كان. نموذج جديد فيما يخص تطوير كرة القدم وتكوين الشبان في المغرب. الفرق والأندية تتكفل كان بالفريق الأول، الرجاء، الوداد، نهضة بركان، الجيش الملكي، عندك الفريق الأول والباقي كل تخرج منه. هذا حسب اخر الاخبار اللي تاتينا من المغرب. بالنسبة لفرق الشبان من ال U 23 حتى يكشي ل10 سنين، شركة خفيه الاسم تتكفل بالاصناف الشابه، طبعا بالتنسيق مع الجامعة الملكية المغربية اللي هي تشرف على كل شيء، تعيينات مدربي الشبان، الاشراف، التنسيق، هذا كله الجامعة الملكية المغربية اللي تحط المدربين، هي اللي تحط الناس المسؤولة على تكوين الشبان في الفرق الكل، والتمويل باش يجي من شركة خفيه الاسم، طبعا تتعامل مع الجامعة الملكية المغربيه. نشوف الصورة قدامنا. فيما يخص هذا، الحقيقة ال business model ثورة سيخلق في عالم التكوين في المغرب، اللي هما déjà عندهم اسبقيه علينا باكاديميه محمد السادس، اللي الحقيقة خرجت ملاعبيه دعموا المنتخب الاول في المغرب، وشفنا انجاز المغرب طبعا في مونديال قطر 2022. شنو رايك في ال business model وجدي هذا في المغرب والثورة المنتظره في عالم تكوين الشبان، اللي نتصور انها سترتقي بالكرة المغربية وسينتج عن هذا تكوين لاعبين عالميين بالاضافة للاعبين الموجودين حاليا معناها؟ صحيح، حاجة ممتازه، ممتازة برشا، ثقة في النفس كبيرة من المغاربة الكل، خاصة اللي داخلين في قطاع الرياضة وخاصة كره القدم. شوف كلانسا، c'est pas facile باش تاخذ des décisions pareilles وباش تعممها في المغرب الكل و les clubs باش يوافقوا، وخاطر c'est pas facile راهو ال club معناها كيما الرجاء ولا الوداد باش تلهاو كان ب l'équipe A. ب l'équipe A، الباقي الكل باش تدخل الشركة هذه ومع الجامعة الملكية المغربيه. مع ال fédération. هي الجامعة. خلينا نقولوا ال fédération. شوف الاكاديمية اللي كانت عندهم خرجت لاعبين يلعبوا توا في l'Angleterre وفي اسبانيا. في l'OM وفي كيما نايف اجراد، كيما برشا ملاعبيه الحقيقه. كيما وناحي، كيما كيما وناحي، exactement الكل. donc اليوم يقول لك احنا خذينا des décisions ونجحنا، pourquoi pas نزيدوا نمشيو لقدام، نقدموا. معناها فيها برشا جرأه، فيها برشا خدمه، فيها برشا خدمة à long terme. معناها ما يخرجوش هوني. اليوم اذا كان النوادي تعطي ثقة للجامعة وتمشي معها في المخطط هذا، تعرف انه هذا الكل فيه خير للرياضة وكره القدم المغربيه. Vraiment حاجة ممتازه، حاجة حتى في الحلم ما تكونش موجودة في تونس. معناها من علاش هوني اذا كان يقول لك نحط جلانزا par exemple les entraîneurs، les coachs نتاع les catégories jeunes الكل، هما ال fédération هي اللي تعمل les formations des coachs، des entraîneurs، sûrement باش يفرقوا ولا باش يبعثوا les coachs suite ال compétences نتاعهم، خاطر تحب ولا تكره باش تحط coach في ال senior B، معناها l'équipe réserve نتاع الرجاء الوداد، مش كيما باش تحطه في جمعية اخرى اقل مستوى مثلا. Sûrement باش يبعثوا les compétences les clubs هذوكا، يحضروا des joueurs للمستقبل، يحضروا des entraîneurs للمستقبل، باش يكون عندهم على الاقل dans 10 ans. اذا كان اليوم نحكيو على البراعم، l'école براعم، l'école 10 ans، 12 ans، بعد على الاقل 8 سنين يبدا عمرهم 20 ans، يبداو des joueurs qualifiés، des joueurs ينجموا يكونوا يشاركوا في les équipes الكبار في المغرب وينجموا يكونوا يلعبوا لبرا في les grands clubs في l'Europe. هذا الكل يصب في مصلحة المنتخب المغربي. Vraiment décision كبيره، décision radicale باش تعمل نقله نوعية لكرة القدم المغربيه، وما احوجنا للحاجات هذوما الحقيقه، خاطر كلها فيها خير للرياضه. شوف حتى نلقى ساعة احنا شوف امين. Fédéral وقائمه. شوف امين، زايد راه باش نقارنوا. لا لا، ما نحبش نقارن انا. خاطر معناتها المغرب، راه المغرب هربت بينا هروب في المجالات الكل. Exemple انه شوف انت في ال performance عملته في ال Coupe du Monde في قطر، فهمت؟ Exemple اخر centre de formation محمد السادس، شوف ايش خرجت من الملاعبيه، شوف العباد شنو تخدم. حاجة اخرى، شوف les stades اللي عندهم، انا لعبت غاديكا، معناتها تشوف حتى في الجمعيات نتاع division 2 عندهم ملاعب ما نحكي لكش، معناتها يسكتوا الصغير باللغه. Donc décision كيما هكايا ظاهره معناتها قاعدة يدرسوا فيها عندهم برشا. انا بالنسبة لي انا décision طيارة برشا. علاش؟ تو انت تاخذ كيما الرجاء ولا الوداد ولا الفتح ولا. ولا نهضة بركان. معناتها كي يقول لك انا المسؤولين نحن باش نتلاهوا كان ب l'équipe senior، الصغار خليهم هما يتصرفوا خاطر يعرفوا شنو باش يعملوا. معناتها يقول لك معناتها نخصص وقتي وفلوسي وكل كان l'équipe senior باش ينحي عليه ال charge، شو قداش ال charge نتاع les catégories الصغار الكل. و en plus que ça معناتها ال fédération marocaine معناتها هي اللي باش معناتها باش تشرف على كل شيء، تشرف معناتها هي معناتها باش تجيب ظاهره، باش تجيب معناتها مدربين معناتها من طراز عالي و qualifiés ويعرفوا ايش يعملوا، واللي معناتها المدربين اللي جايبينهم باش يحطوهم في les équipes هذوما معناتها عندهم خصوصيات نتاع انه معناتها des formateurs، معناتها قاعدين يغزروا البعيد، معناتها مش قاعدين يغزروا معناتها كان ال championnat marocain، معناتها قاعدين يغزروا انهم معناتها باش يقويوا ال championnat، ومن باش كي تقوى ال championnat باش يوليو تبيعوا لهم برشا ملاعبيه للفرق الكبرى. باهي. هوني جلانزا، juste كلمة سامحني، هوني اش عملت ال fédération؟ خذت préformation، la formation وال post-formation. اللي هو ممكن ال passage من الاصناف الشابة. مهم برشا، مهم برشا. معناها خذت les trois étapes: préformation، la formation، la post-formation. et sûrement باش يكون عندها مش معناها انا متاكد، معناها ça c'est sûr باش تكون هي باش تحط les directeurs techniques في les clubs الكل، وهذه الحلقة الباهيه. معناها مش اللي يجي un directeur technique qui gère une direction technique dans un club حاجة مش سهله. هوني راهو كان نحكيو على تونس، هوني راهو ما تساعدهمش. فما فرق ما عندهمش directeur technique. هوني ما يساعدهمش، هوني ما نتاعش معناها مش عليه الجامعة وال compétences، المحاباه والدنيا والطرق والواحد. هما تحكي انت على directeur technique، نحن في تونس تمشي الجمعيات في العاصمة تطلع عليهم تلقى terrain يترينيو فيه minimes B و minimes A و cadets مقسمين. مش في كرة قدم، في عديد الرياضات. تقول باكو فروماج مقسمينه، معناتها والضوء ناقص منا وضوء يجي برسمك شوية منا، خليني اعطيني طرف ضوء باش نعمل application بلا نقلبوا. شنو بالله مازلنا بعاد ياسر. في الجزائر فما تصريح لعصام الحضري، تصريح في الساعات القليلة الماضيه. عصام الحضري حكى على ياسين بونو، قال هو افضل حارس عربي وافضل حارس في افريقيا، لكن انا عصام الحضري راني خير من بونو، افضل من بونو. ايش بيك تضحك؟ رايك في التصريح هذا؟ نضحك على خاطر شو نقول لك، توا حضري الناس الكل معناتها متفاهمين اللي هو معناتها حارس ممتاز، حارس من اقوى الحراس معناتها اللي تخلقوا في القارة العربية والافريقيه. اما ما تنجمش تتقر في روحك في بونو. الراجل لعب Champions League، لعب في سيفي، كانت à un moment donné كان تحب عليه مانشستر، تحب عليه جمعيات الكبيره. الراجل عاد performance. اربع Coupes d'Afrique عصام الحضري. أه؟ أربع Coupes d'Afrique. شنو دخلنا في ال Coupe d'Afrique؟ الراجل ال Coupe du Monde اللي فاتت راهو grâce à lui راهو فما 65%. المقارنة لا تجوز. لا تجوز، هذا البونو أقوى منه ياسر. شنو تحكي، بجدك ولا تفدلك؟ واش؟ لا تجوز المقارنة. تجوز. علاش لا تجوز؟ bien sûr تجوز المقارنة. أربع كاس افريقيا عصام. bien sûr، bien sûr، عصام الحضري حارس كبير. كل واحد عنده راي، لكن الحقيقة عصام الحضري حارس كبير. ورايك انت سي؟ حارس كبير. زوج حراس كبار، كل واحد عنده حاجات عملهم، عنده des performances. هي علاش ما احترفش كيما بونو؟ لا. مش كيف، مش كيف. مش كيف، الوقت مش كيف كيف. مصر تعرف يحترف هو عصام الحضري، لكن التجارب لم تكن ناجحه، مشى لسويسرا وقت نتفكر. اي سويسرا مش سيفيرا. bon مش كيف كيف، مش كيف كيف، مش نفس الوقت ومش نفس العقليه. مصر، المغرب، واحترف مخر ممكن عصام الحضري، مش كيف كيف. شوف. تعرف ياسين بونو اول ماتش لعبوا contre شكون؟ contre نحن. contre 2011 retour. retour. ما الصورة اللي دارت برشا، صوره يوسف المساكني وياسين بونو والمقارنه، وقال لك شبيه يوسف المساكني مشى لقطر وهاو بونو مشى لاسبانيا وتالق في سيفي. نتفكر هذا كل يعني ال débat اللي تحل في وسائل التواصل الاجتماعي. عنده الحق، عنده الحق باش يعطي رايه، عنده confiance في روحه، عنده الحق يقول لك انا خير من بونو. اي ما عنده الحق، وجه ما مش هو يقول لك راهو احسن. ينجم يكون خير.